هلو يا حلوين، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير. النهاردة زي ما انتوا شايفين كده هنغسل شعري. بس انا قررت ان انا اغسل شعري وادلعه. النهارده انا قررت ان انا اعمل جلسة تنظيف فروة الراس، ونشيل منها اي قشرة، اي ريحة مش حلوة، اي حاجة متراكمة في الفروة، عشان خاطر الشعر يرجع تاني شكله صحي ولامع. اول حاجة هنستخدمها مع بعض هو ديتوكس الشعر، عشان نعمل سكراب او تقشير لفروة الراس ونشيل اي حاجة متراكمة في الفروة. تعالوا اوريكم بقى بنستخدم الديتوكس ازاي. وبفضل اعمل كده وافرق في كل الشعر واحط فيه الديتوكس واعمل سكراب لفروه الراس. وعايزه اقول لكم ان الديتوكس شطفه سهل، كل ده بينزل خالص في الميه. كده انا خلصت وهروح اشطفه واجيلكم. تعالوا بقى اوريكم نتيجه الديتوكس والسكراب اللي حصل للفروه. بصوا كده، بصوا كده، بصوا بصوا، شايفين؟ بصوا الفروه ازاي نظيفه. شايفين بعمل بضوافري كده، مفيش حاجه. حتى لو كان في اي قشره او اي حاجه هي خرجت بره الفروه، ودلوقتي بقت موجوده على الشعرايه نفسها. خلاص الفروه اتقشرت ونطفت جدا زي ما انتوا شايفين. بصوا شايفين الفروه ازاي نظيفه وبيضه. ولو عملتي كده مفيش اي حاجه خالص زي ما انتوا شايفين. واي بقى قشره كانت في الفروه خرجت بقت في الشعر، علشان خاطر ايه؟ يعني ملكوش دعوه، دي شعرايه بيضه طالعه لي، ملكوش دعوه بيها جدا جدا. واي خلاص قشره او اي حاجه خرجت من الفروه راحت بقى على الشعرايه. عشان كده دلوقتي ان احنا نغسل الشعر بالشامبو وننزل اي حاجه كانت خرجت من فروه الراس وبقت دلوقتي في الشعر. وطبعا بما اننا هنغسل شعرنا فلازم نستخدم احلى مجموعه شعر في الحياه، مجموعه الشعر بتاعت ريتاليا. طبعا برضو السكالب ديتوكس برضو كان بتاع ريتاليا. وعايزه اقول لكم انه في عرض حاليا في شهر 3 بمناسبه عيد الام وشهر رمضان الكريم واليوم العالمي للمراه وعيد ميلاد ابويا. كل ده ان انت لو اشتريتي منتجين هتاخدي التالت هديه. يعني لو اشتريتي الشامبو والهير ماسك هتاخدي عليهم الديتوكس هديه. ودلعي نفسك وفروه راسك وهاتي هدايا لكل حبايبك. ويلا بينا بقى نغسل شعرنا. للناس اللي اول مره بتشوف الشامبو بتاع ريتاليا، شامبو ريتاليا بالروزماري والافوكادو، شايفين قوامه خطير ازاي؟ ريحته تحفه بتقعد في الشعر بالاسبوع، ريحته خطيره. ان انا اخد منه كده. طبعا الشامبو ناتشرال ما فيهوش سلفيت. وهبتدي بقى ايه ان انا اغسل كل الشعر بتاعي. عايزه اقول لكم ان الشامبو بتاع ريتاليا كمان فيه زي ما قلت لكم ان فيه روزماري وافوكادو، كمان فيه زيت الزيتون والخروع، ودول بيساعدوا جدا في ان انت يبقى عندك فروه صحيه متوازنه. هيخلي ان شعرك ينمو ويتغذى كويس جدا، لان عندك فروه صحيه وما يظهرلكيش اي التهابات في فروه الراس. كمان الشامبو مش بينشف الشعر خالص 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 تماما جدا، لان هو زي ما فيه روزماري في كمان افوكادو، والافوكادو بيرطب الشعر جدا. فاحنا راعينا لما جينا عملنا الشامبو بتاع ريتاليا انه يكون فيه زي ما في حاجه تقلل التساقط، في حاجه كمان تقلل الجفاف اللي ممكن يحصل من الروزماري. فده اللي بيميز شامبو ريتاليا عن اي شامبو تاني ممكن تستخدميه للتساقط او للشعر الجاف. هروح بقى اغسل شعري من الشامبو واجيلكم. واحد حاسس ان شعره بيبرق، ها ملكوش دعوه بالشعرايه البيضه دي، ها. وجي بقى احلى وقت في الشاور كله، الهير ماسك بتاع ريتاليا الخطير. خطير ريحه وقوام وتاثير. حمام الكريم ده محدش استخدمه الا وشعره اتغير.
تعالوا بقى نحط الهير ماسك كده ونستمتع بالنعومة والحيوية. ببتدي ان انا اخد، شايفين والله هادي، يعني عارفين دي زبدة، دي ايه ده، خطيرة والله. شعرك بصي لو هايش هيشان السنين مع حمام الكريم بيتظبط. طبعا خلاص احنا خلصنا مرحله الشامبو، ما بنجيبش اي حاجه تاني خالص على فروه الراس. فلما بنيجي نحط حمام الكريم بنحطه من اول هنا، من بعد اول كام سنتي كده من الفروه، علشان خلاص ما يحصلش قشره تاني، نحس منضفين بقى ومروقين على الفروه. فما ينفعش ان احنا نيجي نحط لها اي حاجه تاني، ولا زيوت ولا سيرم ولا كريم ولا اي حاجه خالص. سيبوها كده تتنفس بقى براحتها. كفايه هي الزيوت اللي هتفرزها وهتتراكم فيها من الغسله للغسله. بحب الاول ان انا احط كده على الجنب كله. اوكي، وبعد كده بقى نقسم الشعر علشان خاطر نتاكد ان كل الكريم، حاطين حمام الكريم في كل الشعر. زي ما انتم شايفين كده انا ما بجيبش ناحيه الفروه حاجه، بتاكد ان الشعرايه يتحط عليها حمام الكريم. وبصوا زي ما انتم شايفين الشعرايه اول ما تحط عليها حمام الكريم، يعني بصوا اترطبت جدا وبقت ناعمه وخطيره. وببتدي ان انا اعمله كده علشان خاطر ياخد وضع الكيرل، وفي نفس الوقت يبقى حافظ الكريم جواه لغايه ما اشطفه.